بسافر من حالي أنا، بهرب من سنة لسنة، بغمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. بسافر من حالي أنا، بهرب من سنة لسنة، غمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. زعلان عالدنيا وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. زعلان عالدنيا وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف، والدنيا مسا وخريف. سيدنا، لقينا نفس الحبوب اللي لقيناهم بشقة ميمي مع نص وقية حشيشة وبطاقة طبية ووراق وصور بتخص الدكتور باسم يزبك. سيدنا، خلعين الباب ومغيرين القفل. فتشوا على حدا قريب من هالبيت وجيبوه لهون. حاضر سيدنا. سيدنا، حضرته بيكون ابو جمال، ناطور بفيلة الاستاذ رياض قاسم. يعطيك العافية حضرة الضابط. بتعرف صاحب البيت يا ابو جمال؟ الدكتور باسم يزبك. كان ساكن فيه؟ كان يطل من وقت لوقت، بس صار لي زمان ما لمحته ولا لمحت مخلوق فات على هالبيت. ما شفت حدا هيك هيك كان يتردد على البيت؟ من يومين هرب كلب الاستاذ واجا لهون. جيت دقيت على الباب ما كان في حدا، وهجنيني بقفى البيت يبست وما حدا طلع عليها. الله ينتقم منه، الله يجيب لي خبره. مدري شو كان عم يعطي هالبنت. إذا بتشوفوها ما بتعرفوها، يا دلة يا ولدي عليها. لو ما لحقوها نديم وشوقي كانت ماتت، لحقوها على آخر روح. الله لا يوفقه على هالعملة، يخرب بيته شو بلا ضمير. هيدا لازم يعلقوا له مشنقته بس يكمشوه. وكيف نديم وشوقي عرفوا وين موجودة؟ والله بخجل بخجل خبركم كيف، يا فضيحتي وجرستي بين الناس. لو بيعرف شو كان عم يعمل فيها ابن الزانية. يا رب تنجينا. اصحى يكون يلي بفكري منه. انت وقعت ضحية احتيال فؤاد وميمي. كنت مقدر لاقي المجوهرات بهالبيت او بشقة ميمي، بس للأسف ميمي لقيناها فرد فرشة مع فؤاد ميتين. على الأرجح سبب الوفاة تناول حبوب مخدرة بكمية قضيت عليهم. فؤاد وميمي ماتوا؟ يمكن لما هرب منكم راح يتخبى عند ميمي وانتهوا بهالطريقة. نحن بانتظار تقرير الطبيب الشرعي حتى نتأكد من سبب الوفاة. طيب نحن هلأ صار فينا نروح، لأنه ما عاد قادر أوقف على إجري من النعس ومن التعب. الله معكم، وإذا احتجناكم بشيء رح نتصل فيكم. ونحن حاضرين. موفقين. هيك خبروني نديم وشوقي، ولما يلتقي بالصدفة نديم بميمي برات الأوتيل، لأني كنت مانعته يفوت لجوا واستشبه فيها وعرف إنها بتشتغل بالبار. ما كان حدا عارف وين بنتي، كانت ماتت وما حدا سأل عنها. يا رب تنجينا. هيك بيصير ببنات البيوت والعيال الشريفة. يا رب تنجينا. قد ايه نيلي كانت تكره نديم وتحتقره، وقد ايه كانت تعايره بأصله وفصله. ولما التقت بشوقي ما خلت صفة ما قالتها عنه، من شرشوح لحرامي ونصاب. يا لطيف سخرية القدر. أكتر اثنين كرهتهم بحياتها كانوا هن سبب حياتها. وأنا كمان ما قصرت فيهم، زتيتها المعطر بالحبس وكان ناطر مني الرحمة وما رحمته. كان لازم نطلع لعند باسم ونخبره طالما سيارة طلال معنا. يا زلمة، لمين قادر يتحرك ويحكي ويسوق ويطلع الضيعة لفوق؟ بدي أعرف شو يلي وصل فؤاد على بيت باسم. فيك تسكت وتنام وبعدين منفكر بهالموضوع. بس ترجيت قلة للضابط إني بعرف باسم يزبيك. ليه؟ خفت بحالته هيدي شحشتوه على المخافر والكل يعرف إنه هون ومش مسافر. مش عم تروح من بالي هيدي السيارة يلي التقينا فيها أنا وزينة. بدك بكرة انزل اتفقد البيت؟ هيك كنت عم فكر، تنزلي مع زينة تشوفوا شو صاير بهالبيت. حاسس معقول يكون في حدا بده يسرقه؟ ممكن. بصراحة ما ارتحت لهيدي السيارة. طالما كنتوا هونيك ليه ما رجعتوا وشفتوا إذا هالسيارة صفت قدام البيت ومين رح ينزل منها؟ لأني خفت على زينة في حال كانوا حرامية يتعدوا عليها. وين السمرة؟ عم تطلع على الشباب. وين بيجتمعوا هالكلاب برات الجرود يا شمحل؟ زايد الكوكا بمقمرة شحيبر البلان، وأبو حشيشة بقهوة أبو ساطع، والزايبة بمحششة هويلو، وأبو شلفة بفندق مرصبان. والحنكير؟ ما له محل معين شيخ، بس أغلب الأيام بيروح بيسهر عند الست شريفة صاحبته. صار. سعد؟ نعم. حتى ناخد كل احتياطاتنا وما نترك ولا ثغرة لا قدامنا ولا ورانا. أنا ما بقى رح أروح لعندك على البار، وأنت ما بقى تزورني ببيتي. وكيف منلتقي؟ تحكيني على التليفون ومنلتقي بمكتبي أو بشي مطرح ما حدا بيعرفنا فيه. إلك ما بعرف كم شهر ما رحت على مكتبك، ليه بعد مين قاعد فيه؟ رح أبعت حدا ينظفه ويرجع يرتبه، وهيك بتكون زيارتك لإلي زيارة شغل وبعيدة عن بيتي. طلبوا لي الصحفي طلال إذا بتريدوا. سلامتها. هلا بس ترجع الماما من عند الحكيم روحي معها ارتاحي شوي بالبيت، أنا ببقى عندها. كيف؟ كيف بدي ارتاح وبنتي بهالشكل؟ كيف بعد بدي ابعد عنها بعد ما تركت لها الواطي وما عاد سألت عنها؟ بترجاكي هدى، خليني ابقى معها والمساء انت بترجعي. بالنهاية بدنا نبقى مع اثنيناتنا ولازم نريح بعضنا، وهلا دورك انت ترتاحي. كيفك شيخ شبلة؟ اهلا استاذ، اهلا، تفضل تفضل اقعد. وصلنا. بدي اشكرك لانك تركت شغلك وجيت لعندي. كل يوم في شغل، بس مش كل يوم رح يصير لي اني اقعد مع الشيخ شبلة. الله يجبر بخاطرك. بما انه ارتحنا من فؤاد وميمي وما في شيء بدل على علاقتنا فيهم، صار المفروض اني ركز على موضوع زواجي من لارا، وبعدين على رواق بتفضل نديم كامل ولكل اللي حاطتهم براسي. في سؤال حابب استوضحه منك. تفضل. أكيد الدرك رح يعرفوا من نديم إنه نيلي كانت ببيت باسم يزبك، وباسم يزبك ميت. شو العبرة من كل هالموضوع؟ ارجع ازرع الشك براس الكل انه نديم كامل هو اللي اتفق مع فؤاد على قتل نيلي لينتقم من هدى، وخفاه ببيت صديقه القديم. مش هيك المنطق بيقول؟ شغل بالي على شوقي، كان المفروض يتصل فيي اليوم وما سمعت منه شيء. للحقيقة استعار السيارة مني امبارح، قال لي انه عنده شغل ضروري، وبعد لهلا لا حكاني ولا رد السيارة. إذا كان هيك عذره معه. سؤال وبتمنى عليك تجاوبني عليه بصراحة. إذا عندي جواب مش رح خبي عليك. لو ما كنت عارف إنه عندك الجواب ما طلبت منك الصراحة. سألني لا أعرف. شو اسم بيو لشوقي؟ هيدي كل التحقيقات قدامك سيدنا، مش باقي إلا ناخد إفادة نيلي نعمان بسعد صابر صاحب البار. والطبيب الشرعي عرف أسباب الوفاة؟ إفراط بتناول الحبوب المخدرة. ما في أسباب تانية؟ أبداً، لأنه نيلي كمان تعاطت نفس الحبوب، وهيدا بدل على أنه فؤاد مدمن عليها، وسهل تعاطيها لنيلي وميمي بشكل خطر أدى للوفاة. وكيف كانت حالة نيلي؟ خلصت بأعجوبة. انتهى الكابوس حبيبتي، كلنا هلأ حدك. نيلي، لقيناكي بعد ما فقدنا الأمل تكوني ضعتي منا. بتمنى تضل هالمعلومة بيني وبينك، لأنه شوقي ما بحب حدا يعرف هو ابن مين. أنا بشكر صراحتك وكون على ثقة ما راح أفتح هالموضوع مع شوقي. ليه كنت حابب تعرف؟ كنت معزوم أقضي نهار عند نسيب بيك، ولما خبرته شو صار معي وسألته عن شوقي ومين بيكون، حسيت على نسيب تغير لون وجهه. بالأول ما اهتم للأمر وقال لي بيكون حدا من العيلة، ورجع بعد شوي فتح لحاله السيرة وعصب لما عرف قاعد بأوضة وعامل رسام. شوقي وحيد على 3 بنات، وكان بالنسبة لبيه كل شي بحياته. نيلي، نيلي، nurse، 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 نيلي. نيلي، نيلي، نيلي. إلك زمان بتعرف شوقي؟ صديق قديم. بين عليه كان عايش حياته بالطول وبالعرض. هو هو بالطول وبالعرض وعلى اليمين والشمال وبكل المقاسات. هيدا شوقي نخلة، وبلا زغرة فيك شيخ شبلة، الله ما خلق مثله. ايده الشمال ما بتعرف شو عملت ايده اليمين. عميل خير يعني. عميل خير، خدوم، انساني كريم، اللي بجيبته مش لإله. ذكي، مثقف، متواضع. ما بعرف شو بعد بدي اقول لك عنه، قد ما احكي بضل قليل. شو سبب المشكل مع بيو؟ الناس بتحكي كتير شيخ، بس ما حدا بيعرف شو المشكل الحقيقي. لا البيك الكبير بيحكي ولا شوقي بيحكي. طيب ما بتعرف ليه ترك قصر بيو؟ ترك القصر واختفى، ومن وقتها ما حدا بيعرف شي عنه. ولو ما هالمشكلة بالذات ما كان اتصل فيي ولا عرفت شي عنه. بتعرف هلا وين ساكن؟ بعرف. اعطيني العنوان في حال ما عاد اتصل فيي. شو حكيم؟ شو صار معه؟ كريزة كنا متوقعين تصيبها ورح تصير معها عدة مرات. وشو السبب؟ ليه بده يصير معها هيك؟ لأنه في كمية كبيرة من المخدر اللي كانت تتعاطى بدمها، وما فينا نخلص منه إلا على مراحل. يعني بعدها عايشة؟ ورح تضل عايشة، ما تخافي عليها، جسمها قوي وإرادتها إنه تشفى أقوى. وإذا صارت معها كريزة تانية وحضرتك ما كنت هون، ممكن تقتلها؟ كمان ما تخافي، نحن مراقبينها، وفي حال كنت هون أو كنت برات المستشفى الطبيب المناوب بيعرف شو لازم يعمل. ميرسي حكيم، طمنتني، لأنه كنت خايفة يصير لها شيء. بقدر فوت شوفها؟ أكيد، تفضلي. ما فيي اقول لك ما تحزن، بس فيي اقول لك ارحم حالك. اقول لك من امبارح لا اكلت ولا شربت، وكل الوقت قهوة ودخان. الغضب مالي قلبي يا سمرة، والحزن كمان. حاسس حالي بحار عتيق، مسؤول عن مركب محطم بنص البحر وبوجه العاصفة. العاصفة جواتك يا سيف، وانت المركب وانت البحار وموج الغضب. صار يا سمرة، بعدني واقف على جريي وعم زقف بعرس الدم، ومتمسك باللي باقي لي بعد من الحياة. خفت كتير عليك نيلي، خفت كتير. صعب علي أشوفك بهالحالة، والأصعب فكرة إنه ما عود شوفك. ما بحياتي قدرت أحقد أو أكره إنسان، حتى باسم بالذات. كان على طول في بقلبي مساحة لسامحه، بس ما رح سامح يلي عمل فيكي هيك، ما رح سامحه. يا خوفي منك يا كمال داوود تكون تركني آخر ضحية. مرحبا معلم. يا هلا بالشباب، أهلا، تفضلوا. فينا نحكي مع الخواجة سعد صابر صاحب البار؟ وصلتوا، أنا سعد صابر. تشرفنا. حضرتكم شو المطلوب؟ مطلوب حضورك بكرة على دائرة التحري الساعة 9. خير إن شاء الله يا شباب. في شي شكوى على البار؟ كله قانوني، غلطة ما في. بناتنا ماشيين على الزيح بما يرضيكم ويرضي حسن السيرة والسلوك. تعال، إذا ما في شي عليك فنجان قهوة مع الضابط وسين وجيم على السريع بالإذن. عادوا اشربوا شي، ما بيصير. الله لا يوفقك يا فؤاد أظان، أنت وكمال داوود. الحمد لله نزلت الحرارة. هيك فتح لقلك الحمد لله على السلامة. هيك منيح؟ ايه منيح مرتاح. يسلم عذبتك. شو؟ كيف حاسس حالك هلا؟ إن شاء الله أحسن؟ ايه الحمد لله أحسن، بس حاسس جسمي مكسر. قد ايه الي نايم؟ مع اليوم بصيروا 3 أيام. تقوم تاخد الدواء وترجع تنام بالقوة لتقدر تشرب الشوربة. 3 أيام؟ ولو ما اليوم تنزل حرارتك، اتفقت أنا والحكيم ننقلك على المستشفى. وأنت قاعد عندي 3 أيام؟ ما تركتك إلا وقت طلبت لك الحكيم، ووقت نزلت جبت لك الدواء. شو الله جابرك؟ شو الله جابرك تسهر علي 3 أيام؟ الله ما جبرني، أنت جبرتني. شو ما عملت معك يا صديقي قليل. لكن أنا فنجان قهوة، لأنه اللي عملته معي لو بمشي على إيدي وإجري ما بقدر أوفيك فضلك. شو كنت عم تفكر لحتى طلع معك هالكلام؟ مش عم بقدر انسى وقت اللي كنت انا مريض وانت سرت علي 3 ايام وانا غريب عنك وانجا بتعرف اسمي. لو سرت عليك 1000 ليلة وليلة ما بيطلعوا قد اللحظة يلي شفتك فيها قدامي بالحبس. يا زلمة صاير شاعر. مين مشتغلنا بهالوقت؟ Bonsoir. باسم بوشي. ردوا ال bonsoir بالأول. Bonsoir bonsoir، تفضل. أكيد بعتك باسم بهالوقت لأنه في شيء. باسم ناطركم تحت. يا دلي يا دلي، منيح ما كنت معه وشفتها بهالحالة، كنت رحت فيها. الحمد لله اللي أنت ما كنت، لأنه أنا كنت رحت فيها. ما بعرف قد إيه بدي وقت ليروح هالمنظر من راسي. ليه قال لك الدكتور غانم بدها ترجع تعمل هيك كرايز؟ لكن راح مخزون المخدر الباقي بجسمها، بس طمني إنه ما عاد في خطر على حياتها، وهيدا المهم. يا رب يا رب على هالمصيبة يلي وقعنا فيها، يا رب على هالوقعة يلي مش عارفين كيف نطلع منها. المهم نيلي تقوم بالسلامة، كله بعدين له حل، ما في شيء ما بيتصلح. الكلام هين يا لارا، الكلام هين، بس الواقع كتير صعب، ويلي أنا عم عاني منه كتير مر وقاسي، وما حدا بيعرف إذا ناطرنا بعد الأقسى والأمر. بكرة نيلي بترجع على البيت وبتنسي المر والأمر والقاسي والأقسى. مشكلة كبيرة بس مع الوقت بتصغر. هلأ حياة نيلي هي الأهم. تصبحي على خير. وانت من أهله. النتيجة الدرك والتحري عرفوا انك مسافر، وانه فؤاد فات على البيت بواسطة الكسر والخلع وغير القفل. بعتقد فيما خصك بينتهي الموضوع هون. كان قلبي حاسسني بده يصير شيء بهالبيت. يلي مش واضح شو وصل فؤاد ونيلي على البيت؟ وليه اختاروا يسكنوا فيه؟ بيكونوا سألوا وعرفوا انه صاحب هالبيت مسافر. يمكن صدفة، بدهم بيت بعيد ومنفرد، شافوه وسألوا، بما انك بنظر كل العالم مسافر خلعوا الباب وقعدوا. ما في إلا كمال داوود بيعرف بيتي. في احتمال يكون بيعرف فؤاد وهو ورا كل هالحادثة. ما بعتقد بيعرفه. ما بيغلط كمال داوود هيك غلطة، لأنه بتكلفه ثروة العالم. ما في إلا كمال داوود ورا كل يلي صار واللي عم بصير. كارثة كانت على هدى لو نلي صار لها شي. حرام، الجماعة ما بيستاهلوا أبداً. مصيبة كبيرة يا عمتي، الله يكون بعونك. شي غريب كيف ركب كل هالقصة لحتى يوصل للبنت ويعمل فيها هيك. يعني إذا الواحد إله طار على التاني ما بيعمل له ببنته هيك. ولاد الحرام كتار، بس بحياتي ما شفت إنسان أوسخ من هالإنسان. كيف ضميره بيطاوعه يعمل هيك؟ يعني إنه ما عنده إخوات بنات؟ شو هالدنيا هاي؟ شو هالعالم؟ وين صرنا؟ حتى لو كان عنده عرض وإخوات بنات، البلا أخلاق بيضل بلا أخلاق، ما في شي بغيره أو بيأثر فيه. بالحقيقة أنا مصدوم، مش عم بقدر أتخيل كيف ممكن هدى تتقبل اللي صار مع بنتها. يعني حتى مجرد التفكير صعب وقاسي. كيف ذا الواحد عاش هالخبرية؟ الله يكون بعونها. ما بعرف بأي حالة بتكون لما بتفكر إنه واحد حيوان حقير مثل هيدا كان عم بيشغلها بنتها بالدعارة. يا رب تنجينا، شو هالإحساس البشع. تقبريني يا ماما، تقبريني يا بنتي. الحمد لله انك حدي، ما تتركيني، ما بقى تتركيني. تقبريني يا امي، الحق علي، الحق علي، ما بقى رح اتركك بحياتي ابدا. كانت رح تموت قدامي. كل الطريق أنا وعم فكر فيها، مش عم أقدر أبعد هالمنظر عن تفكيري. هيدا لازم يلقطوه ويشنقوه دغري من دون محاكمة. الله لا يوفقه كيف ما برم وشه. شي بيقهر. عم فكر مش عم لاقي سبب يخلي واحد واطي بلا ضمير مثل هيدا يعمل اللي عمله، إلا إذا هدى عملت له شي وفكر ينتقم منها وما لقى إلا هالطريقة. شو هالحقد الأعمى؟ شو هالطريقة البشعة للانتقام؟ شو خص نيلي بأمها؟ ما حدا بيعمل هيك إلا إذا كان مريض نفسياً ومريض جسدياً ومتخلف عقلياً، أو إذا كان خلقان مجرم لمجرد الإجرام. الله يلعنه، مجرم ابن مجرم. وين بده يروح؟ بالنهاية رح يكمشوه، ورح يكمشوا هذا المحتال اللي معه، ورح يحققوا معهم تتوضح كل الأمور وينعرف السبب. بالنهاية ما في شي بيضل مخبى. بعد شو؟ بعد ما خرب حياتها للبنت وخرب مستقبلها وقهر قلب أمها عليها؟ بصراحة أنا كنت متوقع إنه يطالب هدى بفدية لحتى يترك نيلي، يعني ما كنت متوقع أبداً إنه يبيع جسدها لحتى يطلع مصاري. واحد واطي، القتل قليل عليه. لو كان هلأ واقف قدامي كنت أنا قتلته. بعتقد بعد كل يلي صار مع نيلي في امور كتير رح تتغير براس لارا من جهة كمال. ما في شي رح يتغير، لا براس لارا ولا براس وردة. طالما كمال داوود جوات بيتهم هيك امور رح تزيد والمشاكل رح تكتر. في وجهة نظر بحديثك حكيم، بس في وجهة نظر تانية كمان ولو افتراضية. ننطر كمال يغلط غلطة تخلي لارا تنفر منه. ما هو عطول بيغلط، بس بيعرف يبرر غلطه. لارا مصدقته وبتدافع عنه بشراسة. هيدا ما بيعني انه تتخلوا عنه وما تلاقوا طريقة تتوقفوا بوجه كمال وتدافعوا عنه. إذا هي راضية ومقتنعة إنه المجرم يلي ببيته هو يلي حميها. وافقك الرأي حكيم، لأنه إذا لارا هالقد مقتنعة ببراءة كمال داوود صعب كتير نغير هالقناعة، خصوصاً وحدة بتفكير لارا. إذا ما اقتنعت بالمنيح غصباً عنا بخليها تقتنع. يسلموا وداد. صحتين. يعني نديم كامل كان مظلوم وبريء وضحية مثله مثل نيلي. كلنا ظلمناه. بشك تكونوا هالقد ظلمتوه. ليه بتشك؟ لأنه اللي عمله نديم وصاحبه مدروس ومخطط له. ولو هالقد؟ هالقد وزيادة. وسير الأحداث بدل على هالشي. ولك يا عمتي ما خلصوها من الموت، شو بدهم يعملوا أكتر من هيك؟ اللي عملوها هودي لصوص بيزبط قصة بوليسية أكتر من قصة واقعية، يعني يلاقوها بهالطريقة ويوصلوها على المستشفى ويخلصوها من الموت ويطلعوا بنظركم وبنظر هدى أبطال. فيها وما فيها. هيدي تهمة ولا مجرد تحليل؟ تهمة ومجرد تحليل. أنا صراحة ما قادر بريهم من الحادث، ويمكن كون بعدني عم بظلم نديم، بس أنا ماني مقتنع بكل اللي صار. أنا رايح على المستشفى أشوف الست هدى وأطمن على نيلي. أنت شو عامل؟ أنا بدي وصل السيارة لطلال وبعدين أمرق شوي على الأوتيل خبر شبلي أذان شو صار معه. إن شاء الله يا رب تكون قطعت على خير مع نيلي، لأنه ما نمت كل الليل وأنا خايف عليها، وخايف روح على المستشفى يكون صار لها شيء. وأنا كمان كنت عم فكر فيها وقلت إذا قطعت عليها هالليلة بخير بيكون كتب لها عمر جديد. إن شاء الله يا رب ما يكون صار لها شيء. مرحبا شباب. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا بالشيخ شبلي. اهلا اهلا طلال، تفضل تفضل. يلي ما بيسأل عنك اسأل عنه. هلا بعدني عم اقول له لنديم بدي وصل السيارة لطلال وارجع امرق على الشيخ خبره شو صار معنا. يا سيدي القلوب عند بعضها، وانا كمان اشتقت لك، قلت بسبقك وبشوفك. يا اهلا وسهلا، شرفت. Bonjour هدى. Bonjour حبيبتي. شو كيفها اليوم؟ الحمد لله، مرقت هالليلة على خير. يعني ما عملت كريزة؟ لا الحمد لله، مع انه كل الوقت كنت على اعصابي، بس الله ما بده يفرجيني اياها بهالحالة. الحكيم عندها مش هيك؟ مشان هيك طلعت لبرا، ما في يشوفها حتى لو كان عم يفحصها فحص عادي. هلا مرحلة الخطر مرقت ومش باقي الا تكمل العلاج، وان شاء الله بعدين بتتحسن صحتها وبترجع لنا مثل ما كانت. مثل ما كانت ما رح ترجع، يمكن تشفى جسديا بس نفسيا بدها وقت طويل كتير. شو حكيم طمنا؟ كتير منيحة، تحسن مبين عليها، صار في والحمد لله على سلامتها. يا الله يبشرك بالخير يا حكيم، نشكر الله نشكر الله. بفهم منك انه كان في علاقة عمل بينك وبين الضحايا؟ حتى أكون واضح معك حضرة الضابط، فؤاد بعرفه من 3 سنين، اشتغل عندي قبضاي. بس قبضاي ولا كان يوزع حشيشة على الزبونات؟ لا بس قبضاي، شهر وشهرين مش أكثر. كنت تعرف انه خريج حبوسة؟ ما أنا لما عرفته خريج حبوسة وعرفت انه كان يتاجر بالحشيشة شحطته. بس كتار كانوا يشوفوه بالمحل. مش من زمان رجع يطلطل على المحل، زبون عادي مش عطول، وأغلب الأوقات لما يجي على البار كون أنا مش موجود. ومنيرة المعروفة باسم ميمي، شو كانت علاقتك فيها؟ ميمي من سنين كانت من بنات البار، وبعدين فتحت حسابها وصارت تجيب زبونات على البار وتاخد منه زبونات لعندها. وبصراحة أنا كنت موافق لأنه زبوناتها صريفة، وأنا بيهمني هيك نوع من الزبونات. العمى شو هالخبرية؟ شي بخوف. هيدا الكلب لازم يروح فيها إعدام من دون رحمة. هو حاكم نفسه وحاكم شريكته، وماتوا هن وعم يتعاطوا نفس الحبوب يلي عطيون لنيلي. الله لا يردهم. هن انتحروا أو ماتوا جرعة زايدة؟ على الحالتين ماتوا. هيدا يلي فهمناه من الضابط يلي كان عم بيحقق بهالموضوع. أنا كمان بقدر إنه يكونوا راحوا قتل، يا فؤاد حاول يقتل ميمي حتى ما تبلغ عنه، يا هي حاولت تقتله. أو حدا كان وراهم قتلهم اثنيناتهم حتى ما يكشفوه. معقول كتير يكون في حدا وراهم، مش بعيدة أبدا. بسافر من حالي أنا، بهرب من سنة لسنة، بغمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. بسافر من حالي أنا، بهرب من سنة لسنة، غمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. زعلان عالدني وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. زعلان عالدني وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف.